مع نوح تباصية حسين مدقيزية طاحوا عليا خوتي في الزنقة كل يوم حلقة ما تزعفوش عليا. في البومبة قاصية جيجلي مناصية حي عليا الهضرة كاشية كل شي بالنية على ظهر الغاشية. الجيش لي حكمه كل يوم ضحية في كل ولاية طيحة في المارشية كل يوم حكاية فاشي ومعايا ما تزعفوش عليا. حكمه الجيش لي حكمه. هذه تاع نور ولا تاع دقلة ولا؟ الله يبارك. شحال راك تحسب الكيلو؟ هذه نديرها 50. الله يبارك. ايوا في المناطق الشرقية دير 30 وعندهم هنايا ب 50. ايه يا صبر زيد وين اللي رخيصة؟ وري لي كارطون هذاك. هذا اللي بعد نفس هذا. شنو ما تحولش شي. ها؟ شنو ما إيه بصح هي زايدة صاحبي. كي ندي عليك كاجو كيما هذا شحال؟ نحسب لكم 45. 45؟ بصح عباك نتوما ديروا واحد العفسة عيانه. ماشي راكم ديروا كاع واحد العفسة عيانه. كاع ما. انا هنا شي. ها؟ اروح. ها استنى استنى نكونترولي برك هنايا. ام كاين اللي يديروها رقيقه. non كاين اللي يحطوها رقيقه، كاين الرقيقة يديروها من تحت ويحطوا الخشينه، دوك لازمني نكونترولي انا لداخل. تاع السيد عمي سعيد يعني هاي رقيقه، هاي كاينه رقيقه لداخل، هاي ها دوك تلقاهم كاع كي بعضهم. ها اصبر محكمة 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 الشيخ يا باش نشوف الرقيقة انا نديكاج هو صاحبي. اصبر صاحبي صاحبي يا ندب واش راك دير يا عمي يا بزت السلعة تاع السيد يا واش راك دير دوك انت؟ هي رقيقه من تحتها مخلطه. عطينا كيما كيما يا ولدي رقيقه. انا جبت هذا باش نشوف لي من تحت لقيتها رقيقه من تحت وخشينه من فوقها. عطيني الاخر جيب لي كاجو هذاك. وزن هذا وزن هذا وجيب لي كاجو هذاك قلت لك جيب لي. يا عمي سعيد راك دير لي غير بدايل مع الناس. ماشي هذيك كيما حطيتش كيما هكذا. يا ولدي شوف انتم راكم ديروا عفسه عيانه. انتم واش من عفسه عيانه؟ واش لقيتها؟ واش لقيتها؟ واش مليحة؟ هاي رقيقه. ها شو ها وهذا وش هذا؟ وهذه ماشي رقيقه منا. هذه وش هي هذه؟ قامته وش وش فيها المشكلة؟ هنايا خشينه من فوقها هكا مليحة. هاي اللي من تحتها هذه تكون فيها الدود ها مثلا ورقيقه. ديك بدراهمي ما نبيعلكش بدراهمك وما نبيعلكش. موالفين تحطوا رقيقه من تحت والخشينه فوق. سما كيف قلت لك تقول لي ما نبيعلكش. لا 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 كونوا صراحة. هبط يدك اخويا حاب نشري اخويا. هبط يدك. واش راك دورت؟ ماناش نبيعو. راح نديكاجو كامل. ماناش نبيعو ما نبيعوش. واش دورت؟ هذا لا علينا شي صاي ما نبيعوش وصاي. ندي هذا منا لمنا. يا ودي ما نبيعوش قلنا ما تقلبش السلعة ما نبيعوش صاي. السنة كاينه رقيقه ديروها من تحت. يا ورق ما نعطيكش انا رقيقه خشينه ما نعطيكش. يصبر صاحبي انا نشري بدراهمي. لا ما تشريش. هاي كيما هنايا. ها اصبر او نشري. كاين اللي يديروا. واش كاين الشيخ؟ انا حبيت نشوفها من تحت. ارواح ارواح اخويا انا جاي نشري عليك وجهك. ما تشريش كيما تشري كيما. يا ولدي حاطين الرقيقة لتحت انتوما. هاي هاي شوف الرقيقة. هاي ما تلوحش يدك برك ما تلوحش. هاي الرقيقة وين ديروها اخويا؟ بصح لا تخدعوا الناس اخويا ماشي هكا. تاع مشاكل ماشي تاع مشاكل. انا بدراهمي قلت نشوف نكونترولي. ماشي ماشي قلت نشوف هذيك اللي parce que اللي حطوا هذيك الرقيقة من تحت والخشينه من فوقها. لقيتها مخدوعه. ماشي لقيت شوية ماشي كاع. ها يا ها زيد وري لك كارطون واحد اخر وري. ما يسحقكش. ها توزن هذا وتروح. علاه نوزن هذه؟ دوك انا ما عجبتنيش هذه يعطيني كارطون واحد اخر نكونتروليه. ما توزنليش انا ما نديش انا هذه. لا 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 خليه خليه برك. لا وزن له وزن له ما يروحها والله ما تروح. حسب. اسمح لي الحاج، صلي على النبي. والله ما تروح. هذه الكيلو عمي هذه. شو يحكم لي التمر كيما كنت شو كيفاش دار؟ لا لا حكم التمر. ياك بدراهمي، ياك بدراهمي راح يتخلقوني دوكا. يا بدراهمي خويا، إيه لازمني نشوف من تحت ونشوف من فوق. يا منين يروح يدير لي تباديل انا. روح وزن له حاجة. لا يوزن لي، خلاص ما عجبتنيش ما نديش. ما نديش الحاج، خلي. والله غير تديها. والله غير تفهم معاك انا. ها شاهد وصح. اعطيه كيلو، هز كيلو وروح، ما نبيعلكش، هز من عندي السماح، هدي كيلو. قول والله بالسماح. الف سماح، روح. بصح ما تزعفش عليا يا اخي، يا اخي normal من حق يا اخي من حقي، من حقي يا اخي، من حقي يا اخي، من حقي. يا راجل روح روح. يا خويا سامحني يا خويا، يا خويا سماح يا خويا، نديه من عندك كيلو. ها اخويا وش بيك مقلق، وش بيك؟ انت انسان رزين يا شيخ، والله غير انسان رزين. انا رزين والله غير رزين، والله غير رزين. يا ودي شيخ كبير تقلق منه حبيبي. يا ودي والله غير شيخ. إيه معليش سامحنا اخويا، بصح كاين الناس اللي تخدع اخويا، يحطوا رقيقه. ايه هطلقني بالك، هطلقني تشوف، هطلقني كل نعاتك، اروح تشوف، اروح نعاتك. معليش اخويا معليش، تخليني نهضر هضره اخويا. شحال بقاو رمضان؟ شحال بقاو رمضان؟ بقاو له شهرين. حاب نشوفك في رمضان في الكاميرا المخفيه، هاي الكاميرا ديالك معك حسين جيني. وهي عندك كاميرا ليك. اروح اخويا، اروح نحضروك، نسلموا عليك اخويا. اخويا ربي يحفظك اخويا. معك العام هذا التلفزيون الجزائري. يا خويا بصحتكم. الله يسلمك اخويا، تقلقت شوية مني. شوية. واش من ولاية رانا احنا؟ انا في بسكره. رانا في بسكره اخويا، الناس دوكا راهي تفطر وراهي تشوف فيك، واش تقول لهم بمناسبة رمضان؟ يا خويا واش نقول لكم؟ قول لهم صحة فطوركم. صحة فطوركم. وصحة رمضانكم. صحة رمضانكم. وما تزعبوش عليا. ما تزعبوش عليا. الله يبارك. روح اخويا ماناش نبيعوا. حسن شوف، تاخذ براي روح عافنا، هاني نقول لك تاخذ براي روح عافنا. حسن هاني نهدر معاك، ما تلعبها ليش؟ سمعت وما سمعتش؟ يا بدراهمي يا صديقي. ماناش نبيعوا. وعلاش الناس تبيع لهم ولا ما تبيعليش؟ علاه اخويا كي كل واحد راح يشري بدراهم وديروا له هكا اخويا، والله غير عيب. ساي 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 نعم الشيطان، نعم مش مريض يلعب فيها. هيا روح صلي لندي. اعطيني نص كيلو انت، نص كيلو. ما نبيع لك، ما نبيع لك قطار، ما نبيع لكش. بصح علاش راك تزعف هكا؟ علاش تنحي لي في العصا؟ ديرها تكره هكا. ماشي نشريها، انا راني شاريها، انا راني شاريها. دوك نشري نص كيلو منها، دوك نشري نص كيلو. هز كول وروح، هز كول وروح، هز كول وروح، هز كول وروح. بصح علاش تقلق خويا؟ كون كرزين. هز كول وروح. وليد فاميليا وانسان محترم. اعطيني نسلم لك على راسك. لا لا ما تسلمني على راسي. ربي يحفظك، سلم على راسك. والله غير انت فريدي الزور. والله دير هكا حلو وسلم على راسك. صلي على النبي، صلي. هز كول وروح. صلي على النبي، صلي على النبي. صلى عليه وسلم. والله غير احنا نحبوك. نقول لك حاجة، احنا التلفزيون الجزائري راهو جا باش دار الكاميرا مخفية هنا. هاي كاميرا لهيكا وهاي كاميرا لهيك. تقول لهم صحة فطوركم. صحة فطوركم. وصحة رمضانكم. صحة رمضانكم. وما تزعبوش علينا. وما تزعبوش علينا. شحال كيلو برك يا عمي؟ شحال داير كيلو؟ شحال جاه؟ ديها بدراهمي. ما عجبتنيش الحاجة، أنا قلت نشوف. ها يا أعطيه 60. اعطيك 60. لا لا والله غير نعت واسمع. صلي على النبي. صلي على محمد. سامحوني يا والله غير ترجع تريحنا. ما عجبتنيش انا نديها دراع. ما عجبتنيش الحاج، جيب يدك ما عجبتني. سامحني سامحني. والله ما تروح. يا عمي خلينا نروح. والله ما تروح. خلينا نسلم لك على راسك وخليني نروح، ربي يستر. ما عجبتنيش الحاجة، ربي يحفظك. ما عندناش دراهم. هات دراهم. ما عندناش. هات 60. ما خلص الحاجة، ما عجبتنيش. حسبها لي دراع انت. عطيني ندي الاخرى، ندي الاخرى. هاي ما عجبتنيش هذه. والله غتديها لي من بعد. اللي طيحت هذيك تديها. هاي فيها تراب دوكا الاخرى. خليني الحاج نروح. هيا السلام عليكم. موت عليك، ربي يحفظك. شاركت في الكاميرا. والو والو. هاي كاميرا ليك. والله ما كان. اصبر. صحة صحة رمضانكم. ما تزعبوش علينا. هيا روش لهم، هيا دير هكذا بيد، قول لهم صحة فطوركم. صحة رمضانكم. مع نوح تباصية حسين مدقيزية طاحوا عليا خوتي في الزنقة كل يوم حلقة ما تزعفوش عليا. في البومبة قاصية جيجلي مناصية حي عليا الهضرة كاشية كل شي بالنية على ظهر الغاشية. حكمه الجيش لي حكمه كل يوم ضحية في كل ولاية طيحة في المارشية كل يوم حكاية فاشي ومعايا ما تزعفوش عليا. حكمه الجيش لي حكمه.